تعصبانت ولا تيكربامين، طبق تقليدي قبائلي معروف ومشهور في منطقة نتاعنا بجاية. درت لكم déjà الوصفة، mais هذا اليوم بدلت لها la sauce. ارواحوا تشوفوا كيفاش نوجدوها. شوية نتاع زيت، حطيت اللحم، درت البصل، la tomate، اللوبيا من العيون، العدس، ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، القزبر مرحي، ودرت شوية نتاع الثوم، شوية نتاع راس الحانوت، ومرقت وزدت زروديه وفلفل الحارة وخليت هذاك اللحم يطيب. تقدروا même ديروا بال poulet. انا درت 500 غرام نتاع سميد يكون متوسط، شوية نتاع النعناع، شوية نتاع القزبر، شوية نتاع les échalotes والبصل ثاني، الثوم، حبه طوماطيش، شوية نتاع الشحمه تكون جديده، ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، القزبر مرحي، la tomate، concentré de tomate une bonne cuillère، درت ثوم بودره. في 500 غرام نتاع السميد يكون متوسط حطيت 100 مليلتر نتاع الزيت، تقدروا تخلطوا ما بين الزيت العادي وزيت الزيتون، وحطيت حبه بيض باش ما تذوبلكمش في المرقه. نخلطوا كلش ونرشوا بالماء ولا ب la sauce كيما تحبوا حتى تقدروا تجمعوا la pâte. هنا حطيت اللوبيا الخضراء، voilà، نرشوا بالماء، ما نعجنوش، ونشكلوا كويرات هكا des boulettes ونحطوهم. après نحيو اللحم ونحطوا les boulettes نتاعنا. انا ثقبتهم هكا باش تدخلهم الطياب ويدخلهم la sauce، ونحطوهم واحد minimum 40 minutes، 40 دقيقة. شوفي.